السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في الدرس الثاني غنشوفو لا ريبريزونطاسيون دان الالغوريثم. اذا الالغوريثم يمكن ليا نغوبريزونطيها بدو ميثود. الاولى هي باغ بسودو كود لونغاج ناتوريل اللي هو لونغاج ديالنا، يعني يمكن ليه نكتبو بالفرنسي بالعربيه بالانجليزيه على حسب اللغه اللي كنقراو بها. بالنسبه لينا حنا كنقراو باللغه الفرنسيه، اذا نكتبوه باللغه الفرنسيه. ولكن ما كنكتبوهش عشوائي بيان سور. اذا خصنا كنحترموا واحد لا ستركتور اللي غنشوفوها فيما بعد. وعندنا لا ميثود الثانيه هي لورغانيغرام اللي غنتعرفوا عليه دابا. اذا l'organigramme est une représentation graphique avec des symboles, cercles, rectangles, losanges, ainsi permet d'offrir une vue d'ensemble de l'algorithmique. اذا في l'organigramme كنستعملوا واحد المجموعه ديال لي سامبول بحال السيركل، الريكتانجل واللوزونج، وكل كل سامبول كنستعملوا ليه غرضين ما. مثلا لو بروميير سامبول عندنا هو لو سيركل. اذا سو سامبول ريبريزونت لا ديبي او لا فان دو لورغانيغرام. الا بغيت نحدد الديبي ولا لا فان ديال لورغانيغرام كنستعمل هاد لو سامبول ديال السيركل. يعني الا بغيت نبدا الالغوريثم ديالي كندير سيركل وكندير وسط منها دوبي، يعني هذيك راه الدوبي ديال الالغوريثم ديالي. وملي كندير تريتمون وكنسالي كندير عاوتاني سيركل وكندير فان، يعني كنحدد لا فان ديال الالغوريثم ديالي. وعندنا دوزيام سامبول اللي هو الريكتانجل. Ce symbole représente une action ou le traitement d'une opération à effectuer. إذا فيما كتكون عندي شو اوبيراسيون ولا تريتمون خصني نديرها نستعمل هاد لو سامبول ديال الريكتانجل. كنكتب هذاك لو تريتمون ولا هذيك لوبيراسيون وسط الريكتانجل. وبقى لينا اخر سامبول اللي هو لوزونج. Ce symbole représente un choix à effectuer entre deux possibilités en fonction d'un critère donné. اذا لوزونج كنستعملو ملي كيكون عندي لو تيست. الا بغيت نتيستي مثلا شي حاجه، مثلا بغيت نتيستي ان نومبر بوزيتيف ولا نيجاتيف، هذاك لو تيست كنديرو وسط هاد لوزونج. اذا باش نعرفو اكثر غنشوفو ان اكزامبل. proposer un algorithme définissant le fonctionnement simple d'une cafetière. Le café ne peut couler que s'il y a de l'eau présente dans le réservoir et que cette eau est suffisamment chauffée par le cafetière température supérieure à 88 degrés. إذن في هذا الالغوريثم طالبين منا نعرفوا لو فونكسيونمون او كيفاش كتخدم لو كافيتير. لو كافيتير هي لا ماشين ديال الكافي اللي كتسيرفي لينا القهوه، ولكن عندي دي كونديسيون اللي خصني نحترمهم. اذا هنا كيقول لك يعني لو كافي نو بو كولي s'il y a de l'eau présentée dans le réservoir، يعني ما يمكن ليش نحصل على القهوه الا اذا كان عندي الماء في لو ريزيرفوار، زائد ان هاد الماء خاصو يكون لا طومبيراتور ديالو اكبر من 88 درجه. اذا باش نبدا نكتب لورغانيغرام قلنا كنبداو بالدوبي، يعني نحدد لو دوبي ديال لورغانيغرام ديالي. وباش نحدد لو دوبي كنستعمل لو سامبول ديال السيركل. دونك كندير سيركل وكندير وسط منها دوبي. دابا هنا حددت لو دوبي ديال لورغانيغرام. من بعد خصني ندير واحد لو تيست. قبل ما نبدا انا قبل ما تسيرفا ليا القهوه خصني بعدا نشوف هذاك لو بوطون اللي غنورك عليها باش تسيرفا ليا القهوه واش اكتيفي ولا لا، حيت اللي ما كانتش اكتيفي خصني ناكتيفيها بيان سور. دونك غندير لو تيست بوطون كافي اكتيفي. الا ما كانتش اكتيفي خاصني نعاود نرجع ناكتيفيها. دونك هذاك لو فلاش اللي راجع للفوق يعني كي انديكي انني خاصني نعاود نرجع ناكتيفيها. الا كانت هذاك لو بوطون ديجا اكتيفي ندوز ليطاب الثانيه اللي هي نتيستي واش الماء كاين في لو ريزيرفوار. دونك الا كان عندي الا ما كانش عندي الماء في الريزيرفوار خصني اجوتي الماء. دونك خاصني نافيشي لوتيليزاتور ميساج نقول له يزيد الماء، نقول له اجوتي لو. الا كان ديجا الماء كاين ندوز ليطاب الثالثه نتيستي واش لا طومبيراتور ديال الماء هي هذيك، يعني كبر من 88 دوغري. الا ما كانتش كبر من 88 دوغري يعني نافيشي عاوتاني الماء، نافيشي باردون ميساج لوتيليزاتور غنقول له باش يسخن الماء شوفي له. والا كان ديجا الماء كبر من 88 دوغري دونك هنايا راه صافي حققت لي كونديسيون اللي طلبوا مني، غادي تسيرفا ليا القهوه. مني غادي تسيرفا ليا القهوه دونك انا وصلت للريزولطا اللي باغا ان القهوه تسيرفا ليا. دونك هنا غادي نكون ساليت الالغوريثم ديالي. اي خصني نانديكي لا فان ديالها او نحدد لا فان ديال لورغانيغرام. باش كنحددوا لا فان قلنا غادي
نحدوها بالسيركل وسط منها ف. وهذه هي او هذا هو لورغانيغرام ديال هذا ليكزامبل هذا. دابا غادي نتعرفوا على الميثود الثانيه. الميثود الثانيه هي لو pseudo code. Le pseudocode est une représentation textuelle avec une série de conventions ressemblant à un langage de programmation, plus pratique pour écrire un algorithme, représentation largement utilisée. كيف ما قلنا أن le pseudocode هي كتكتب بلونغاج ناتوريل تكستويل، يعني كنستعملوه بلونغاج ديالنا سواء لا لونغ فرونسيز او انجليز او عرب، اي لونغاج بغيت نكتب البسودوكود كيمكن لي نكتبو. ولكن كاين بيان سور ستركتور اللي خصني نحترمها اللي غنشوفوها من بعد. كما ان هاد البسودوكود بما انني كنكتبو بواحد اللونغاج اللي كنستعملو ديما، يعني هو يكون بلو براتيك واللي كيستعملوه الناس بزاف حيتاش بسيط. اذا هذه هي لا ستركتور ديال البسودوكود. ان الغوريثم écrit en pseudocode est composé de 3 parties suivantes. دونك البسودوكود كيتكون عندنا من 3 ديال لي بارتي. عندنا لا بارتي الاولى هي لونتيت. لونتيت هي اللي كتكون الفوق، كنكتب الغوريثم وكنكتب لو نون دو الالغوريثم. مثلا الا طالبين مني في ديك الالغوريثم نحسب لا سوم ولا لو برودوي ولا لو كاري ديال واحد لو نومبر، كنسمي هذيك لو الالغوريثم بديك الاسم اللي مطلوب مني، او بديك الاسم ديال الالغوريثم اللي مطلوبه مني. مثلا طالبين مني نحسب لا سوم نكتب سوم، طالبين مني نحسب برودوي ندير لو برودوي، طالبين مني نحسب الكاري نكتب لو كاري. عاوتاني عندنا لا بارتي ديكلاراتيف. في لا بارتي ديكلاراتيف كنحط لي زونطري اللي غنحتاج باش نتريتي المشكل ديالي او لو بروبليم. ديك لي زونطري اللي شفناهم في لي زيتاب دو الالغوريثم هنا فين كنحطهم في لا بارتي ديكلاراتيف. دونك لي دوني اللي غنحتاج كنديكلاريهم في لا بارتي ديكلاراتيف، كنكتب فوق لي فاريابل ومن بعد نكتب لي دوني اللي غنحتاج. ولا بارتي الاخرى هي لو كور. في لو كور كيكون ما بين لو ديبي ولا فان. في لو كور كندير لو تريتمون ديالي، يعني لونسومبل ديال لي انستركسيون بلس لو ريزولطا اللي خصني نوصل ليها كلها كنحطها في الكود في لو كور باردون. دابا غنشوفوا ان اكزامبل باش نزيدو نفهمو اكثر. اذا écrire un algorithme qui calcule et affiche la somme de deux nombres. هنا في هاد ليكزامبل طالبين منا نكتبوا الغوريثم اللي كيحسب لينا وكيافيشي لينا لا سوم دو دو نومبر. يعني ليوتيليزاتور مثلا دخل لي 4 3، هذيك الالغوريثم اللي غنكتب ادير 4 زائد 3 وتافيشي لي 7، يعني كتحسب وكتافيشي او ميم طون. دونك نبدا نكتب. اذا قبل ما نبدا نكتب لو بسودو كود شنو هي اول حاجه كنبدا بها؟ هي لونتيت. قلنا في لونتيت كنكتبوا الغوريثم والسميه ديال الالغوريثم. فهاد الالغوريثم مطلوب منا نحسبوا لا سوم، دونك غنكتب الغوريثم والسميه ديال الالغوريثم هي لا سوم. لا بارتي الثانيه غادي نديرو لا بارتي ديكلاراتيف. قلنا كنحطوا لي زونطري اللي كنحتاج. اذا شنو غادي نحتاج هذوك لو نومبر اللي يدخل ليا لوتيليزاتور، يعني خصو يدخل لي داك الاعداد اللي باغا نحسب ليه. مثلا نقولوا ا و بي دي زونتي، هادو هما الاعداد اللي غيدخل ليا لوتيليزاتور. كذلك غنحتاج واحد الفاريابل اللي نحط فيه هذاك الريزولطا ديال الحساب. ملي نحسب انا هاد دو نومبر خاصني واحد الريزولطا او واحد الفاريابل نحط فيه الريزولطا، نسميه سي وندير اونتي. هذه هي لا بارتي ديكلاراتيف. وفي لو كور كيبدا بالديبي، كنحط لو تريتمون ديالي وكنسد بالفان. اذا اول حاجه في لو تريتمون غادي نطلب من لوتيليزاتور يدخل ليا لو بروميير نومبر اللي باغاني نحسب ليه. دونك غنكتب له écrire donner le premier nombre. هذاك الميساج اللي كاين ما بين جوج علامات ديال التنصيص، هذاك هو الميساج اللي كيتافيشا لوتيليزاتور. يعني donner le premier nombre هذا هو العدد اللي كيتافيشا او الميساج اللي كيتافيشا لوتيليزاتور. وهذيك écrire هي الامر اللي كيتمكن يمكن ليه يتافيشا بها. غادي نقرا من يدخل ليا لوتيليزاتور هذاك لو نومبر، غنقرا بهاد لو فونكسيون ليغ. اذا هاد ليغ هي اللي كتمكنني انني نقرا هذاك لو نومبر. كذلك غنطلب منه يدخل ليا العدد الثاني écrire donner le deuxième nombre. عاوتاني غنقرا داك العدد الثاني ليغ بي. دابا غادي ندير لوبيراسيون اللي غنحتاج ندير هي لا سوم. وفين نحط هذيك لا سوم نحطها في سي. اذا ا بلس بي
هذيك لا سوم غتحسب وغتحط في سي. هذيك الفلاش المقلوبه كتسمى افيكتاسيون، يعني افيكتاسيون يعني ديك الريزولطا اللي غادي تحسب غتحط في السي. وصافي من اللي ديجا صافي درت لوبيراسيون ودرت لو تريتمون ديالي، خصني نافيشي الريزولطا. الفونكسيون اللي كتمكنني انني نافيشي الريزولطا هي écrire la somme de A et B est égale. دونك هنا غادي تافيشي ليا داك الميساج اللي كاين ما بين جوج، ديك ما بين جوج علامات تنصيص. هذيك لا سوم دو A et B غتافيشي ليا كما هي، والسي ما غاديش تافيشي ليا السي، تافيشي ليا العدد اللي حسبت. مثلا لوتيليزاتور دخل ليا 2 و5، السي غتافيشي 7، يعني الحساب ديال A زائد B. دونك هنا صافي راني وصلت للريزولطا اللي بغيت، غادي نسد الالغوريثم ديالي بفا. وبهذا نكون قد وصلنا الى نهاية هذا الفيديو، وغادي نخلي لكم في لا ديسكريبسيون لو ليان ديال هذا الكور مكتوب. ودمتم في رعاية الله وحفظه.